إذا فيما يخص correction d'exercice 1. Donc l'exercice 1 غنحاول نديرو في descriptif, d'accord. Bon, la correction, c'est que premier exercice, on a par exemple molécule H2, ça veut dire H, on a l'électron qui est libre, H, l'électron qui est libre, on peut trouver la liaison binaire. Voilà. Donc l'exercice l'oul, l'exercice l'oul, voilà. Donc l'exercice l'oul, c'est que écrire dans l'approximation de LCAO, MO, donc la méthode de LCAO, les expressions des fonctions d'onde des orbitales moléculaires ON, liant et anti-liant de la molécule N. Et on va écrire donc نسميو هذا HA ونسميو هذا HB باش نفرقو بين HA et HB. Donc une fonction d'onde نسميوها psi soit égale à A phi de HA ou bien H نقولو هذا H والآخر H prime, pas de problème, H, d'accord, plus B de psi de H prime. هذه وعندنا بسي الآخر الحل الآخر كيف ما قلنا في الكور. دونك عندنا سي psi H moins, donc on dirait un signe moins D psi de H prime. Donc هنا كيكون liant sigma S وهنا كيكون anti liant sigma étoile de S. واضح. دونك هادو هما لي فونكسيون دونك هذا إلا جينا نشوفوه كنلقاوه باغ اكزومبل كيكون ليون دونك اس مع اس وهنا كيكون بلون نودال كيكون واحد ان بلون كي نودال اللي كيفرق بين هاد اش و اش بريم ou bien HA et HB. Donc voilà les fonctions d'onde اللي عندنا. السؤال الثاني كيقول comparer la contribution de chaque atome H et H'. Donc la contribution هي المساهمة. دابا مثلا هذا كيعطي اتوم وهذا كيعطي باردون كيعطي الكترون وهذا كيعطي الكترون. الوغ المساهمة ديال كل واحد في هذا ليزون شحال كل واحد باش كيساهم. دونك شنو عندنا كيفاش غنديرو هذا هو كو هاد لاتوم ديدروجين مكونه من اش و ماشي يعني A2 ماشي من AB اتوم مختلف على الاخر A2 يعني هادي ça veut dire que كل اتوم كتساهم بشكل متساوي. هادي كتساهم 50% واخا كتساهم 50%. ça veut dire que A et B متساويين و C و D متساويين لان كل هذا فونكسيون دونت ديال H وهادي فونكسيون دونت ديال H بريم. هادي فونكسيون دونت ديال H بريم دونك كتساهم بشكل دونك ممكن نكتبو على شكل اخر اللي هو سيغما اس. دونك هاد لي كوفيسيون كيتساويو حيت هاد لي كوفيسيون كتعني يعني شحال البورسونتاج ديال بسي وشحال البورسونتاج ديال في هاد السيغما اس. هذا هو اللي كتعني هاد الأو بي لانه ا او كاري بلس بي او كاري خصو يساوي واحد معروف. هاد كتسمى كونديسيون دو نورماليزاسيون في الكوانتيك. ا او كاري بلس بي او كاري خصهم يساويو كونديسيون دو نورماليزاسيون. بون مادام انهم هما متساويين ا كيساوي بي فممكن نعملو مثلا ا كيساوي بي يعني هنا ممكن نجبدهم هما واحد على غاسين دو ولكن هادشي من بعد ماشي دابا. دونك عندنا ا ايكال بي دونك
ا ايكالا بي. شنو كيعني هذا؟ كيعني بان نقدر نعملو مثلا ب ا عامل بسي في اش بلس في اش بخيم. دونك كنتمنى ان هذه تكون واضحه. نبدل الماركور باش يبان مزيان. دونك السؤال الثاني، السؤال الثالث، السؤال الثالث ما كاينش هنا، سي هنا. دونك شنو قلنا في السؤال الثالث؟ calculer l'intégrale de recouvrement S entre un S et un S, sachant que la contribution de chaque atome d'hydrogène est 0.55. Bon. شنو قال لك هنا؟ قال لك دابا calculer l'intégrale de recouvrement ديال الريكوفرومون اس، لانهم بي اس و اس. هنا عندنا ان اس ديال هذا وهذا من ان اس، دونك الريكوفرومون ديالهم بجوج غنكالكوليو لانتيغرال ديالهم. دونك غنديرو ساشون كو شاك اتوم كتساهم لنا ب 0.55. داكوغ، غنعرفو علاش 55 بالضبط، انا نشرح لك. دونك معروف عندنا بانه بسي سيغما هذا كتسمى حتى هي ممكن نكالكوليو به لا probabilité، la densité de probabilité. هذه هي لا probabilité سيغما ايطوال. شنو الفرق بين بسي و بسي ايطوال؟ بسي عفوا، شنو الفرق بين بسي و بسي ايطوال؟ هذه معروفه الكالكول ديال قريناها في لاتوميستيك وكاينه في الكوانتيك. كو ممكن انتيغريو على ليسباس كاملو بان الا كان هذه فونكسيون دون ديال لاتوم، الوغ فونكسيون دون ديال لاتوم بتاع الكونجوغي. كيفاش كنحسبوا الكونجوغي؟ جاي لي في واحد ديتو كيساوي واحد، لانه ضروري غادي نلقاو لاتوم في ليسباس كامل. حنا كنديرو على ليسباس كامل هنا، غنانتيغريو على ليسباس كامل، فضروري الالكترون يكون في داك ليسباس. ميمكنش، حنا متاكدين بانه كاين الالكترون غير ما عارفينش البوزيسيون ديالو. الا جينا نشوفو ليسباس كامل خصنا نلقاو هذا، خصنا نلقاو الالكترون. بون بسي سيغما ايطوال ديتو ايكال ا1. مزيان. دونك غنبداو نحسبو كل واحد وغنبداو نحطوه. دونك شنو عندنا بسي سيغما غنخدمو غير بهادي الاولانيه، وبما اننا عملنا بأ دونك هادي هي لانتيغرال ديال ا عامل بسي في بلس في اش بريم فوا كنديرو الكونجوغي ديال هذا، ولا كنسميوه في البراكيت، وما غاديش ندخلو في البرا ولا الكيت دابا لانه سي دو كوانتيك. سي كو انه الا كان عندنا شي كوفيسيون كنردوه الكومبلكس كونجوغي. سافو ا كندير الكونجوغي ديالو هنا، الا كان هو هذا ينتمي الى سي اللي هو عدد العقدين لي نومبر كومبلكس، الوغ كندير ليه الكونجوغي ديالو وكندير كونجوغي ديال هادو، كونجوغي ديال هادي اللي هي ديال اش، والكونجوغي ديال هادي اللي هي دونك ديتو. مزيان نكملو. سي كو ديتو دونك غنبداو نفرقو بحال غنديرو النشر، نسميوه النشر. دونك حيت هاد البسي هذا اصلا كاين في ان اس، دونك هادو غادي يخرجوا، دونك سي ا ايطوال
وهذا في الاخر يعطيونا واحد ا او كاري، ولكن ماشي دابا لانه معروف فاش كنضرب واحد العدد في الكومبلكس كونجوغي ديالو كيعطيني. دونك غندير هذا في هذا، دونك هذا في هذا ونفرقهم عادي ديك الساعات لانه الجمع على الانتيغرال ماشي مشكل. بسي بسي اش نيت نفسه ايطوال هذه سهله. كلشي على ديتو ديما كنفرقو على ديتو بلس هادي بسي اش بسي ايطوال اش بريم ديتو بلس بسي بريم étoile H ديتو بلس الأخرى اللي هي بسي اش بريم. هادو ساهلين، هاد الأولى وهاد الأخرى ساهلين لأنهم فاش كضرب شي حاجة في كومبلكس كونجوغي ديالها ساهل، كتعني لا بروبابيليتي دو بريزونس ديال هاد جاي ليها ديتو. هادشي كلشي خصو يساوي واحد لأن قلنا في الآخر هادشي كلشي كيساوي واحد. بون دونك شنو عندنا اللي عارفين حنا انه قلنا هذا معروف بانه واحد، هذا ساهل، هذا واحد باين. علاش خصكم تفهموا؟ لانه هذه عباره عن فونكسيون دون. خصكم تفهموا واحد القضيه، بسي اولا اي فونكسيون دون، نرجع لهذه اي فونكسيون دون مع خصها تكون فونكسيون دون ديال شي اتوم. ضربناها في الكومبلكس كونجوغي ديال درنا ديتو على ليسباس كامل كتعطينا واحد، سواء كانت ديال لاطوم الاولى سواء كانت ديال لاطوم الثانيه سواء كانت ديال الموليكول كامله. هذه راه ديال الموليكول كامله ديال اش 2 ملي كاش درناها كتساوي واحد. مزيان، هذه ديال لاطوم اش وهذه ديال لاطوم اش بريم حتى هي غتساوي لنا واحد. غيبقاو لنا هادو اللي هما ما بين اش و اش بريم، ان هاد الجهه ما بين اش و اش بريم. دونك هادو هما الريكوفرومون اس اللي قالنا في السؤال، الريكوفرومون اس، وهذا هو الريكوفرومون اس. دونك عندنا 1 بلس 1 صافي 2. دونك شنو عندنا؟ دونك الا جينا نشوفوا هادشي هاد الحساب هذا شنو غادي يخرج لينا؟ غادي يخرج لنا ا هذا ا في ا ايطوال عامل لاش جوج، عندي جوج مضروبه في جوج زائد 2 اس كيساوي واحد. مزيان، دونك هذا كيساوي لنا ا او كاري ياك، نقدر نعملو بجوج واحد زائد اس كيساوي واحد. مزيان، اذا دابا الا بغينا نجيو نحسبو اس، دونك اس غادي نلوحو هادشي هنا. دونك اس تساوي واحد على جوج ا او كاري ناقص واحد. باش غنجبدو هاد ا او كاري، ا او كاري هي 0.55 لانه قلنا في التمرين ساشون كو لا كونتريبيسيون ديال شاك اتوم اللي هي ا و بي كتساوي 0.55، يعني ا كتساوي 0.55. دونك غنبداو نعوضو. دونك كالكولاتريس، دونك واحد على صفر 0.55 او كاري ناقص واحد. دونك عطاتني 0.65. دونك هادي هي الريكوفرومون اس شحال كيساوي. السؤال الرابع كيقول الوغ
Bon, donc voilà. Bon, سؤال. Voilà. السؤال الآخر كيقول en déduire en calculant la contribution de chaque atome la fonction d'onde de l'orbital moléculaire sigma. Donc d'abord نخدمو على sigma étoile. Donc on va calculer la contribution. Donc sigma étoile, il a pris tout après. Sigma S étoile. Il a كتساوي C. غادي نعملو في H ديال NS بطبيعة الحال. هادشي كلشي راه NS في H prime. ولكن avec un signe moins لأنه. Donc on calcule la contribution de C de chaque. Donc هذا غنديرو ليه l'intégrale ياك. ودابا عندنا حنا اس، دابا اس عندنا حسبناها. دابا شنو غادي نجبدو؟ غنجبدو هذا. دونك هنا عندنا كان ا او كاري، هنا غنجبدو سي او كاري. دونك غنديرو لانتيغرال ديال بسي سيغما ايطوال بسي سيغما ايطوال ستار ايطوال دي طو ايكالا 1 ياك. وغيجبد لينا بحال هادشي تا هو، غير هنا غادي يكون ان سينيو موان مع ان سينيو موان. دونك شنو غادي يعطينا؟ دونك غادي يعطينا 6 سي ايطوال داكوغ. غادي يعطينا لانتيغرال ديال في ايطوال ديتو موان. دونك كلشي avec un signe moins. Donc moins si H si étoile H prime d'Eto plus phi H prime, voilà là, phi H prime, phi H psi d'Eto, voilà, plus l'intégrale de non, il n'y a qu'un seul plus, il y a qu'un signe moins. Plus H prime d'Eto. Donc هذا c'est 1 هذا c'est 1 هذه c'est S وهذا c'est S. Donc يعطيني C au carré عامل 2 moins 2S égale à 1. Donc C au carré شنو كيساوي؟ كيساوي 2 كيساوي 1 sur 2 moins 2S tel que S كتساوي cette fois-ci-là 65. Alors غنديرو دونك غنقسمو من بعد جوج ناقص جوج 0.56 ونديرو من بعد لا غاسين غتخرج لنا سي إيكالا 1.19. سي إيكال 1.19. Bon, donc voilà. هذا هو السؤال الآخر. نمشيو دابا دابا إلا عندنا F2 par exemple, la liaison sigma, la liaison pi. دونك مزيان نخدمو دابا على F2. لو كا دو F2 إلا عندنا F2 دونك
Donc, voilà. Donc, il y a K de F2, molécule F2. K de F2. Alors, F, il a pris après, c'est un S2, 2S2 de pi 5. Donc, عنده donc هذا c'est hélium. Donc, هذا إلا درناه في لي كاز داير بحال هكا و لي زوطخ دايرين دونك عندو الشيما دو لويس ديالو دايره بحال هكا 3 دوبلي ليبر اي عندو واحد اف الاخر داير بحال هكا 3 دوبلي ليبر وواحد دونك كيديرو بحال هكا دونك عندو اس اللي هي دايره بحال هكا وعندو بي اكس بي يكريك بي زد دونك عندو فوالا بي اكس بي يكريك والاخر غادي هكا بي زد دونك هذا غادي شي شويه دونك فوالا بي اكس بي يكريك بي زد وعندنا اس اللي هو داير دونك فوالا والاخر حتى هو نفس الشيء دونك غادي كيف ما كنا قلنا في الكور غادي يكون ريكوفرمون اكسيال اي لاتيرال سوا اكسيال سوا لاتيرال بون حيت غادي يكون هنا بي و بي دونك غيتلاقى بي مع بي واش صار ريكوفرمون اكسيال بي لاتيرال اون فوا دونك السؤال شنو كيقول دونك كيقول لنا quel orbital atomique peut-on combiner pour former les OM de type sigma شنو هما اللي يقدروا يتجمعوا باش انه يديروا de type sigma donc liaison sigma اللي كتسمى recouvrement axial liaison sigma اللي نقدروا نقولوا لها c'est un recouvrement axial bien pour former des OM de type sigma شنو غادي ندير دونك عندنا عاوتاني كنمشيو بي سيغما شنو هي سيغما اس اللي هي كتساوي لنا سواء ا سي في عفوا دوز اس لان سواء غيدير شنو هما اللي كيديروا لنا سيغما كيف ما قلنا في الكود سواء اس سواء بي زد بار كونفونسيون اختارنا بي زد تا هو كيدير ريكوفرمون اكسيال دونك دوز اس ديال دوز اس بلوس بانهم انه كيكونتريبيو لانه اف دو ا مع ا ماشي ا مع بي داكوغ دونك دوز اس ولكن هذه وحده ديال اش مثلا وحده ديال اف عفوا وحده ديال اف بريم ياك وعندنا لونتيليونت الا بغينا نخدمو لونتيليونت حتى هي سيغما ايطوال دونك هنا نقدر نديرو بلوز او موان الا بغينا كتساوي سي سي اف دوز اس موان في اف بريم دوز اس دونك فوالا وحده ليونت وحده لونتيليونت وعندنا عاوتاني بسي ديال سيغما بي زد اللي كتساوي بي باغ اكزومبل في ديال دو بي زد ديال اف بلس في دو بي زد اي سي سيغما étoile de pz كيعطينا كتساوي في مثلا ديال اف ديال دو بي زد موان دونك خلينا ندير شي حاجه دونك ايكال سي مثلا هنا غنديرو دي باغ موان في اف بريم دو بي
ليونت و انتي ليونت هادو هما اللي يقدروا يديروا لا ليزون سيغما. السؤال الاخر شنو كيقول؟ السؤال الاخر كيقول فين هو؟ فوالا. écrire dans l'approximation LCAO MO les expressions des fonctions d'onde des orbitales moléculaires de type sigma, liante et antiliante, de la molécule. Bon. Qui va de là? Donc, donc, on a l'approximation. On a l'approximation de LCAO. Donc, هي اللي درنا بالنسبه لليزون بي. بلا نخدموا على ليزون بي. ليزون بي شكون كيدير ليزون بي؟ عندنا بي اكس و بي اي، هادو هما اللي كيديروا ليزون بي. الا تجمعوا بيناتهم، الا تجمع بي اكس مع بي اكس و بي اي مع بي اي كيعطينا الريكوفرومون لاتيرال. دونك غادي نمسح ونخدموا عليهم حتى هما. دونك باينه غادي نخدموا غير بلاصه ما نديرو هنا اس، غنديرو هنا بي اكس بي اكس بي اكس بي اكس، وهنا بي اي بي اي بي اي بي اي. دونك بحال الخدمه اللي خدمنا على اس و بي زد غنخدموا عليها هنا في بي اكس و بي اي. وهذه هي لا ليزون بي، ليزون سيغما وعندنا ليزون بي. دونك غير باش ما نعاودوش، ليزون بي هي recouvrement latéral. recouvrement latéral. دونك ننتقلوا لشي حاجه اللي هي plus intéressant. Bon, c'est que dérouler les diagrammes énergétiques. Donc, diagramme énergétique. Donc, bon, diagramme énergétique. باش غير نشرح en général ديك الساعه راه ساليت diagramme énergétique. كنا خدمنا عليه في الكور، غير هو شنو سوا غادي يكون. غنخدمو دابا avec interaction SP ou bien sans interaction SP. sans interaction SP. donc شنو الفرق بين هاد الجوج هادو، بين interaction SP و sans interaction SP؟ donc bon الحاجه الوحيده بون sans interaction SP هي اللي كاين، هي اللي ديما كاين. افيك انتراكسيون SP كتكون جوج حالات. لو كا ديال لاطوم A2 يعني A B راه ما كايناش فيها انتراكسيون SP A2 اي زد ديالها خص يكون اصغر من او يساوي 7. المفروض نتكلموا على انتراكسيون SP. خارج هادشي ما كايناش انتراكسيون SP. مثلا F2 sans interaction SP. شنو كنقصد بالانتراكسيون SP؟ هي في ديك الحاله فاش كنديروا مثلا هكا هنا اس مثلا كيتلاقاو بيناتهم، هنا سيغما ايطوال، هنا سيغما اس، هنا سيغما اس ايطوال، وهادو ملي كيتلاقاو دي بي نو راه خصهم يدار هنا لداخل. ملي كيتلاقاو كيديروا سيغما زد بيناتهم، و سيغما زد ايطوال. هادي سيغما زد وهادي سيغما زد ايطوال، ولكن كيدير واحد البي بي اكس. هادي هي لا ليزون بي اكس و بي اي هنا ايطوال. اكس و اي بحال ما كتهمش. بعض المرات كيتقلبوا هادي، الا كان افيك انتراكسيون اس بي كنقلبوا هاد الجوج. دونك عندنا الشروط ديال انتراكسيون اس بي هي A2 و زد خصها تكون صغر او يساوي 7. ممكن الا عندنا هاد الشروط كنقلبوا. هنا F2 ما عندناش، حيت F2 عنده 2 هنا في الاس في 2 اس
هنا 2 اس 2 اس، وهنا 2 بي فيها 3 فيها 5 عفوا. تلفت. وفيها 1، وهنا فيها 2 و5. دونك شحال عندي هنا؟ 4 هما يعمرو هنا، 1 2 3 4 هما شحال عندي هنا؟ اون توتال 10. 5 من هنا و5 من هنا، نبدا نعمر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك الا جينا نديرو دونك عندنا سيغما 2 اس ولا سيغما اس اللي بغينا نسميوها فيها 2، سيغما اس ايطوال فيها 2، سيغما زد فيها 2، بي اكس و بي يكغيك، بي اكس فيه 2، بي يكغيك فيه 2، بي اكس ايطوال فيه حتى هو 2 ايطوال، و بي يكغيك ايطوال حتى هو فيه 2، سيغما زد ايطوال فيها 0. وبيان ما غنديروهاش، الاحسن ما كنديروهاش غير باش فوالا لا دياغرام انرجيتيك. هذا سون انتراكسيون اس بي لانه عنده 9، لان هذا 9 دونك ما تكونش فيه لانتراكسيون اس بي. دونك فوالا هذا سكي كونسير هذا ليكزارسيس من ليكزامان. داكوغ.